السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم معنا في حلقه جديده من البرنامج ديالنا بادي بويلدين سبايريت، واللي كيف ما كتعرفوا البرنامج اللي متخصص في الثقافه الرياضيه وبالضبط مجال الميسكولاسيون، الفيتنس، الكارديو، كروسفيت اكسيتيرا ورياضات اخرين عندهم علاقه بكونديسيون فيزيك بلس الانظمه الغذائيه يعني نيوتريسيون. حاولتوا تستافدوا الى بغيتوا تستافدوا اكثر يمكن لكم تواصلوا معنا على لاباج ديالنا في فيسبوك ميسكولاسيون ازاما، بلس يمكن لكم تلقاونا في القناه ولا لاشين ديال عادل الناني في اليوتيوب. هذا بالنسبه الى حاولتوا كانت عندكم رغبه باش تواصلوا معنا وتستافدوا اكثر. اليوم عندنا واحد الموضوع اللي غايه في الاهميه، واللي هو حاولنا نختاروا ديال الهرمونات. يعني كيف ما كتكون واحد الهرمونات كتكون في الجسم ديالنا، ما كنهضرش على الهرمونات ديال الدوباج ولا شي حاجه، الهرمونات اللي كتكون في الجسم ديالنا كاينين 8 اللي مهمين بزاف وعندهم علاقه بالمنظومه يعني بالجسم ديالنا. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله غادي نختاروا منهم الانسولين. يعني حنا لا جينا نشوفوا يعني اي حاجه يعني يكون واحد كيفكر في الكرواسونس ولا بيرت ماكسيمال ديال بيرت دو غريس ماكسيمال، يعني ضروري يكون عنده واحد لي زانفورماسيون كونسيرنون الهرمونات. يعني باش يكون عندك لو طون اللي كيكون عندك واحد البروجي وغادي تبغي تخدم عليه، يعني خاص تكون عندك دي كونيسونس دو باز، ولا بحال نقولوا ديك الماب باش غادي تعرف راسك فين غادي. انت كتدير واحد لونطرينمون وكتاكل واحد الماكله كدير ريكوبيراسيون، ولكن شنو كيطرا في الجسم ديالك لداخل. حنا دابا اليوم علاش غنتكلموا على الهرمون؟ باش تكون عارف اشنو طاري. هنا غنقولوا يعني presque tout ce que vous faites dans votre vie quotidienne déclenche la production d'hormones. يعني كاع لي زاكسيون كنديرو كيتحكموا فيها هذوك الهرمونات اللي كاينين عندنا. ويعني الوقت اللي غادي نبغي نربح ميوسكل كاينين هرمونات اللي كتعاوني باش نربح عضلات. باغ كاينين هرمونات اللي كتعاوني بانني نخسر العضله ديالي، وكاينين هرمونات كتعاونك باش تحرق لاغريس. باغ كاين وحده كتفافوريزي ستوكاج ديالو. اليوم حاولنا اننا كيف ما قلنا تشوف ناخذ الانسولين كاهم عنصر نولي نتكلموا عليه في الحلقه ديالنا اليوم. يعني كيف ما كتعرفوا الانسولين كيتم الانتاج ديالو في البنكرياس، وهذا الانسولين سواء هذا الهرمون سواء اما غادي يكون الصديق ديالك سواء غيكون العدو ديالك، يعني في الجهه الاخرى ديالك. يعني بالنسبه لنا لو طون اللي تيكون معاك هي الوقيته اللي كيعاونك بانك انت تنمي العضلات ديالك وتربح دي موسكل. يعني وإلا كان غادي يفافوريزيك غير ستوكاج ديال لاغريس يعني غيكون في الجهه الاخرى يعني ضدك. اليوم غادي نحاولوا كيف ما قلنا لكم يعني نشوفوا هذاك الرول ديالو ديال الانسولين. الانسولين بحال الدور ديالو بالضبط هو ابيسي لنا لو طو ديال لو سكر في الدم ديالنا ملي تيكون هذاك لو طو طالع فوق واحد النيفو نورمال. يعني كيف ما كتشوفوا يعني كيكون هذاك الطول طالع فوق من نورمال، هو كيجي الانسولين وكينزلو لينا. يعني كيف ما اي ماده كتدخل الكور ديالنا يعني الجسم ديالنا، يعني سواء غليوسيد بروتين ولا لاغريس كتديكومبوزا في واحد لا فورم سامبل واللي هي الجليكوز يعني السكر، وكتليبيرا في الدم ديالنا. الوقت اللي كتليبيرا هذاك الجليكوز في الدم ديالنا كيبروفوكي لنا ديك لوغمونطاسيون ديال الطو ديال السكر، سكيفي غادي بحال غي اكسيوني لينا الانسولين انه يتليبيرا في الدم باش ينزل هذاك الطو ديال السكر اللي ولا طالع من جهه. يعني كيفاش غادي ينزل؟ غادي يشد هذاك الانسولين كيشد هذاك النيفو هذاك السكر اللي كاين اللي جليكوز وكيحاول يترونسبورتيه لينا لي سيلول ديال لي موسكل ولا الكبده ديالنا. يعني تما فاش كيتم الاحتراق ديالو. يعني هنا وهنا كيبان لنا الدور ديالو ان كيفاش الطريقه اللي دا تما باش يحرق الجلوكوز اللي زايد. وكاينه حاجه اخرى ان عاوتاني كيحمل لنا لي زاسيد اميني حتى هما كيديهم لي موسكل. يعني هنا كيفافوريزي لنا الكونستريكسيون ديال الموسكل وكيبلوكي لنا يعني ديكومبوزيسيون يعني من هذاك الهدم العضلي. فهاد اللحظه ملي كيكون تيترونسبورتي لنا لي زاسيد اميني. يعني هنا من هاد الجهه يعني كيف ما تكلمنا دابا الدور ديالو. كاين واحد الحاجه نحاولوا نلمحوا لها بان حتى بالنسبه للميسكل
ولا الكبده عندهم واحد لي كاباسيتي ديال ستوكاج اللي غنقولوا محدوده. سكيلفي يعني لو طون اللي كيكون خدا هذاك الميسكل المستوى اللي محتاجه هو من الجليكوز ولا الكبده، الانسولين كيضطر ان ياخذ هذاك الشيء اللي بقى زايد ويحولو على برا. يعني مالوغوزمون شنو كيبقاو هذوك لي سيلول اديبوز هما اللي كيبقاو. ويعني هنا هاد الوقيته كيفافوريزي لنا الانسولين ستوكاج ديال لاغريس، يعني داكشي ولا عندنا بزايد يعني فوق من البوزوان ديال الميسكل وديال الكبده. وهنا بالنسبه نحاولوا نشوفوا لاكسيون اللي كتكون ما بين الانسولين والمواد اللي كتدخل الكور ديالنا بحال الجلوسيد بروتين و لاغريس. بالنسبه اكبر اكسيون كتكون بالنسبه لو طون اللي كندخلو حنا الجلوسيد للكور ديالنا، يعني لو طون اللي كتكونسومي الجلوسيد كي بروفوكي لنا واحد ريبونس ديال الانسولين اللي كبير بزاف اكوز هذاك الجلوسيد كيترانسفورما ديريكتومون اون سكر في لو كور ديالنا. وبالنسبه للبروتين يعني كيبروفوكي لنا واحد ليبراسيون ديال الانسولين اللي نقولوا فيبل كو بارابور مع الجلوسيد، يعني تلقاو سولمون واحد 58% ديال لي بروتين اليمونتير يعني في الدم ديالنا اللي كنلقاوها سو فورم ديال الجليكوز. يعني نوتي بان هاد البورسونتاج ما كيكون كوريكت حتى لو طون اللي كندخلو غير هذاك البروتين لوحدو. يعني علاش كيكون ديك الفالور ديال 58%، يعني الوقت يعني بدون ما نكونسوميو معاه يعني الجلوسيد. هنا بالنسبه للبروتين يعني كيترانسفورما كيفاش كيترانسفورما، يعني في الكبد ديالنا كيتحول بحال هذيك لي زاسيد اميني كيتحولوا للسكريات يعني جلوسيد. يعني وبالنسبه لنا و لو طون الا كنا ميلونجينا بحال نقولوا البروتين مع الجلوسيد، يعني بالنسبه للكور ديالنا ما كيضطرش انه يشد ويترانسفورمي لنا هذاك لي زاسيد اميني وغليكوز، كيحاول ياخذ غير هذاك الجلوسيد وكيخلي هذاك البروتين ولا الاحماض الامينيه الضوء ديالها باش محتاج. بالنسبه لاغريس يعني سولمون واحد 10% ديال لاغريس اللي كنلقاوها في السيستم يعني ديال الدم ديالنا سو فورم ديال الجليكوز، هي ديريكتومون كتحول اصلا ملي كيتهضم هذاك لاغريس في الجسم ديالنا كيتحول جليسيرول، و اوسي كيتحول شين داسيد غرا ليبر اجيال واللي كتكلف في الكبد تحويل هذاك الجليسيرول للجليكوز. وبالنسبه لنا هذا بالنسبه اللي كيخص لاغريس. وبالنسبه في اليوم ديالنا كاين واحد الساعات محدودين اللي نقدروا نكونسومي فيهم واحد الكميات كبيره ديال الجلوسيد وبروتين والغريس، يعني بدون ما يكون عندنا خوف. يعني ما هذاك الوقيته كان بحال كنقولوا كتكون كري واحد لونفيرونمون انابوليك اللي كيكون قوي، يعني واخا تكون اي حاجه الطو ديال الانسولين تيكون طالع ما تيكونش مشكل، يقدر ان يحرق اي حاجه. هنا بالنسبه للوقيتات كيكونوا في الوقيته ديال البتي ديجوني و بوندون و ابري لونطرينمون. يعني كيف ما قلنا يعني الوقيتات اللي تيكونوا يعني بوندون ابري لونطرينمون، يعني بالنسبه للميسكولاسيون يعني ولا الكارديو، يعني ولا كان عندك واحد لوبجيكتيف بانك تحاول ما امكن تكاردي واحد الطوق ديال لا ماس غراس يعني فابل في لاني كامل، يعني ضروري بانك تحاول بانك تخلي هذاك الطوق ديال الانسولين ما امكن نازل. نتمنى تكون وصلاتكم المعلومات اللي تفيدكم ان شاء الله في المستقبل ديالكم. كيف ما شفتوا دابا هذا بالنسبه للانسولين. الحلقات الجايه غنتكلفوا مازال باش نشرحوا هذوك السبعه ديال الهرمونات اللي باقيين لينا. كيف ما قلنا ضروري اي واحد يتوفر على واحد الباجاج اللي كيعاونو في هذاك البروجي ديالو، يعني هذاك الباجاج كيف ما كنقولوا يكونوا دي زانفورماسيون يعني دي كونيسونس اللي كتكون مهمه، يعني ماشي الانسان كيبقى عشوائي يعني كياكل اي حاجه كيتريني كيف ما بغى ما كيعرفش شنو طاري يعني في الجسم ديالو. حنا غنحاول ما امكن ان نوصلوا دي زانفورماسيون ونتمنى تفيدكم وتلقى عند المحل ديالها. ومرحبا بكم والسلام عليكم.